شكرا. طيب هنعمل ايه بقى في البطاطس؟ بصوا بقى يا جماعه، البطاطس اللي معايا دي بطاطس اصلا مسلوقه نص سلقه. البطاطس دي مالها؟ البطاطس دي مسلوقه نص سلقه ومتقطعه مكعبات كده زي ما انتم شايفين كده. هنعمل ايه بقى؟ المقادير بتاعتها كالاتي. المقادير بتاعتي عندي بطاطس متقطعه واخده نص سلقه، معايا بصله كبيره مفرومه ناعم، ومعايا معلقه سماق من نوع المفتخر الجميل، ومعايا معلقه اسمه ايه ده؟ شطه مجروشه عندي هنا، وعندي شطه قرون عادي، ومعايا كمان في الاخر الكزبره دي. هنعمل ايه؟ الزيت بتاعي سخن وحلو. الزيت سخن وجميل. ممكن ناخده هنا كده عشان هو سخنان مني جامد. ماشي، فانا هاخد البطاطس دلوقتي هعمل ايه؟ هاجي هنا هنقليها. خلي بالكم عشان الزيت حامي مني. انا واخدها واحده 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 واحده. ما تستعجلوش في الحاجات اللي زي كده. حلو كده، واحده واحده. البخر بتاع الزيت طالع عليا على طول طبعا. حلو كده تتحمر كويس. هنعمل ايه تاني؟ تحطوا الكميه بتاعتكم دي. نجيب الحله بتاعتنا، نجيب حله تاني. لا دي كويسه. هنحط شوية زيت صغيرين هنا معانا. هنحط هنا زيت زيتون طبعا، عشان انا بس عايز الزيت، عايز البصل بتاعي ده يبتدي يتصفر، ياخد بس لون الذهبي اللطيف المظبوط ده. هو ده، مش عايز حاجة اكتر من ده، ياخد اللون الذهبي اللطيف كده وخلاص. نعمل ايه؟ هنا زيتنا تمام، البصل بتاعي، اخد زيت زيتون. زيت الزيتون ده هو اللي هينكه البطاطس طبعا. عايزين نعلي النار شويه بس. البصل بتاعي اهو. هنقلب على طول. زي ما قلت لكم انا عايز اخد ايه؟ عايز اخد لون ذهبي. انا بحب زيت الزيتون يا سيدي، انا بحب زيت الزيتون. مش كده يا ياسمين؟ ولا انا بحب زيت الزيتون. بس نجيب طبق كده عشان نصفي عليه البطاطس دي لما تطلع. عشان لما البطاطس تطلع على طول. خلي بالكم من البصل عشان انا مش عايز البصل يتحرق. شويه ملح على البصل، سنه فلفل اسود بس كده الاول، ملح كده، ملح وفلفل اسود. وهنقلب كويس، مش عايزينه زي ما قلت لكم ياخد اي لون زياده، فانتوا ايديكم فيه على طول. اخبرنا ايه هنا في البطاطس؟ عايز بس حاجه فيها البطاطس اقلب بيه اقلب بيه اقلب بيه. ماشي تمام. انا عايزها زي ما قلت لكم برضو اللون بتاعها ذهبي، مش عايزها تبقى غامقه. الزيت بتاعي سخن لسه لغايه دلوقتي لان الطاسه كبيره ومليانه زيت. ده كده كده احنا تمام. هنطلع فاصل. طيب خلاص هنطلع فاصل دلوقتي ونجي لكم كمان شويه نكون طلعنا البطاطس والبصله دي لان هي خلصت اساسا. يلا اشوفكم بعد الفاصل.
ورجعنا بعد الفاصل. البصله بتاعتي احمرت اهي، بقت حلوه، شايفين اللون بتاعها عامل ازاي اهو، ده اللون الذهبي اللي انا عايزه. انا كده هرفعها من على النار على طول. البطاطس بتاعتي هنا برضو نفس النظام، بقت بص اللون بتاعها ذهبي حلو ازاي. انا ده عايز اللون اللي انا عايزه كده بالنسبه لي. على فكره هي كل ما تتحط وتقرمش كده تبقى عظيمه. تعالوا نبص بس على الفراخ كمان دلوقتي عشان نشوف بقى لونها عامل ازاي. بصوا اللون بتاع الفراخ ابتدى يبقى ايه، خلاص كل الصوص بتاعها ده، الحته المحروقه اللي واخده اللون الكراميل اللي كان على جلد الفراخ ابتدى ينزل فين؟ ابتدى ينزل في الصوص بتاعها. كده احنا ممكن ننزل دلوقتي بشويه توم حلوين. انا هننزل بشويه توم حلوين حبه كده. توم متقطع شرايح. نقلب كده كويس. حلو، مش هنحط فلفل رومي برضو دلوقتي، هنسيب التوم ده. خلتوا بالكم الميه اللي نزلتها قد ايه؟ البصل دبل، فلما البصل دبل نزل كميه ميه كبيره. خلاص تقريبا قدامها مثلا ربع ساعه وتكون خلصانه. تعالوا بس نطلع البصل بتاعتنا. شكرا. كده فله. بطاطس مقرمشه بتخروش في الايه؟ في المقصوصه بتاعتي. هي دي البطاطس اللي انا عايزها تبقى ناشفه وحلوه عشان لما تتحط على لما تتحط بقى في البصل والحاجات دي كلها تديها طعم. مش كده احنا اديناها سله الاول. حلو قوي، تمام. ممكن نبقى نكمل شويه دول بعدين بره التصوير. فل. طيب احنا كده تمام البطاطس. نجيب بقى الحله بتاعتنا اللي عملنا فيها البصل. شايفين البصل بتاعنا اهو، بصل واخد لون ذهبي عظيم. شايفين اللون بتاعه عامل ازاي؟ استنوا بس نشغل دي. ماشي، هنعمل ايه بقى؟ هننزل بالسماء بتاعنا. دي الكميه بتاعت السماء كلها هتنزل هنا اهو على نار هاديه. هننزل بكل الكميه، كل الكميه، كل الكميه. خلاص الشطه المجروشه دي هناخدها كده، بس بعد كده خلي بالكم ما تحطوش ايديكم في عينيكم، دي اهم نقطه. اوه ريحتها اصلا وصلت مناخيري. قلب كده اهو. بعدوا عن النار. شايفين هي بتبقلل الريحه بتاعت السماء. تحط كده. اعملوا ايه بقى بعد كده على طول؟ بطاطس زي ما هي. اخدوا كده دوت. قلب كويس عشان كل التتبيله دي تتبيله يعني عطريه بزياده لدرجه انها بتخبط في مناخيري.